في 5 حاجات مهمين وضروري ناخد بالنا منهم قبل جلسة إزالة الشعر بالليزر. أول حاجة هي تجنب استعمال كريمات إزالة الشعر أو الواكس، وده لأنها بتشيل الشعر من الجذور، وده عكس شغل الليزر أصلا واللي بيعتمد على إن جذر الشعراية يكون موجود. لذلك يفضل استعمال الشفرات العادية وتكون قبل جلسة الليزر ب48 ساعة. تاني حاجة وهي لو كنا بنستعمل مقشر للجسم فضروري نوقفه قبل الجلسة بما لا يقل عن أسبوعين، وده لأن التقشير بيخلي الجلد عرضة أكتر للتحسس أثناء عملية إزالة الشعر بالليزر. تالت حاجة ما تكونوش لسه جايين من البحر وعاملين تان وتطلع في دماغكم تروحوا تعملوا جلسة إزالة الشعر بالليزر، وده لأن التان بيخلي الجلد لونه أسمر، والليزر أصلا بيشتغل على بصمة الشعر اللي هي لونها أسود، فبالتالي ممكن يحصل تضارب ما بين لون الجلد ولون الشعر، وممكن ده يأثر على الجلد ويسبب عملية تحسس أكتر، بالإضافة لأن الليزر أصلا مش هيعرف يشتغل على الشعر والجلسة ملهاش لازمة. رابع حاجة وده بالنسبة لإزالة الشعر في منطقة الأندر آرم، يفضل عدم استعمال ديودرنت في نفس اليوم، وده لأنه بيسيب بقايا على الجلد بتأثر على كفاءة الليزر. كمان يفضل عدم استعمال الديودرنت غير بعد مرور 24 ساعة من الجلسة، وده لأنه ممكن يعمل تحسس للجلد. خامس حاجة وآخر حاجة وهي إن بعض الأدوية زي المضادات الحيوية بتعمل حاجة اسمها فوتوسنسيتيفيتي، ودي بتبقى حساسية نتيجة التعرض للضوء، فمهم جدا لو باخد كورس مضاد حيوي في الوقت ده استشير الطبيب إذا ممكن أعمل جلسة ليزر ولا هيكون في مشكلة. أتمنى تكون المعلومات دي فادتكم، وإذا أول مرة تشوفوني فأنا إبراهيم صيدلي وبقدم محتوى خاص بالصحة والجمال، فما تنسوش اللايك والمتابعة.